السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن نوع من أنواع المحابس ريمبرت. المحبس اللي معانا النهاردة هو المحبس الدي في. يمكن في كذا نوع من أنواع المحابس موجودة في ريمبرت. النهاردة هنتكلم عن المحابس اللي غالبا لما بتستخدم في الأماكن الصغيرة في شبكات الري اللي هي الصغيرة الفلل، إن هي محابس لمقاسات البوصة. المحبس النهارده اللي معانا اللي هو محبس الدي في. خلينا نخش سريعا على مكونات المحبس. محبس اختصار الدي في هو دايفرام فالف. يمكن معانا مقطع من المحبس بيتكلم اكتر عن احنا نوصفه. المحبس طبعا كمكون هو ليه دخول وليه خروج، وليه الدايفرام الرابر او الدايفرام موجود داخلي، وليه الوش المحبس اللي فوق ابره والسولنويد. المحبس ده يمكن مميز باسم الدايفرام فالف ان هو فيه ميزه قويه جدا ان هو بيقاوم اكتر للرواسب الموجوده في الشبكه بوجود فلترين. الفلتر الاولاني اللي هو موجود هنا في دخول في الجزء الخاص بدخول الميه فوق الدايفرام، والفلتر التاني هنا موجود في السولنويد، الاثنين بمساحه ترشيح 200 مايكرون. يمكن ده بيدي فرصه اكبر ان يبقى في مقاومه اكتر للرواسب الموجوده في الخط الرئيسي للميه، فطبعا يبقى في مرونه اكتر للمحبس. الحاجة التانية ان المحبس دوت في منه نوع دي في وفي نوع دي في اف. يمكن القطاع اللي معانا ده هو القطاع المحبس الدي في، وفي معانا تاني اللي هو المحبس الكامل اللي احنا معانا اللي هو الدي في اف. الاف اللي هو مجرد ان هو فيه فلو كنترول، نقدر ان احنا نستعين بالضغط اللي داخل المحبس فيبدأ من خلاله نقلل ونزود الفلو اللي خارج من المحبس. هنتكلم المكون الاساسي بتاعنا مكونات المحبس هو السولنويد، اللي من خلاله ممكن نعمل الانترنال مانيوال او فتح المحبس مانيوال. احنا بنفك المحبس كده وفك السولنويد ربع لفه، فيبدا في خروج للميه طبعا بالميكانيزم اللي احنا عارفينه المحبس الكهرباء، يبدا يعمل تشغيل مانيوال للمحبس، او عن طريق الابره فرام، فبالتالي يعمل برضه فتح مانيوال للمحبس عن طريق ان هو بيقلل الضغط اللي فوق الدايفرام وبيخرج كميه ميه. طبعا ده بميزه ان احنا نقدر نغسل المحبس او نعمل غسيل برضو للمحبس في المرحله دي. ولكن يمكن المحبس ممكن يركب عليه السولنويد الاي سي اللي هو ركب عليه، وهنتكلم عن مواصفاته كمان شويه. ولكن ممكن يركب كمان مكانه السولنويد الدي سي اللي بيشتغل بالاجهزه الباتري او اللي بتشتغل بالبطاريات. وممكن نركب كمان السولنويد الاي في ام اللي هيكون طبعا في فيديو بيتكلم عن نظام الاي في ام. ممكن برضو نركب الاي في ام في محبس الدي في. لو اتكلمنا مواصفات اكتر عن المحبس الدي في، هو بيشتغل في رينج ضغط يعني لحد 10 ابار، ويشتغل فلو لحد 9 متر مكعب. طبعا في جدول واضح للفلوهات بالفواقد الاحتكاك اللي بتظهر نتيجة الفلو. ولكن طبعا هو برضه بيستخدم للفلوهات القليله، ويفضل طبعا يكون في فلتر راكب قبل المحبس، قبل دخول المحبس يكون في فلتر راكب، لان ده بيساعد اكتر على اعتماديه المحبس في الري. ولو جينا اتكلمنا على السولنويد بشكل عام، السولنويد احنا معانا دوت 24 فولت اي سي. طبعا ممكن نركب الدي سي وممكن نركب الاي في ام. ولكن بعض المواصفات الخاصه بالسولنويد ان هو شغال على هولدنج كارنت او شغال على امبير حوالي ربع امبير، مع قياس المقاومه اللي احنا عايزين نقيس المقاومه على السولنويد هو في حدود 38 اوم. طبعا هيكون عندنا فيديو برضو بيتكلم عن طريقه قياس الوحدات الخاصه بالري مالتي متر، ويكون شرح مفصل عنه. برضو المحبس الدي في كمقاسات، هو في منه محبس دي في 3/4 وفي منه بوصة. احنا بس بيتوفر اكتر في السوق هو المحابس البوصة اللي بتبقى مستخدمة اكتر في الشبكات اللي هي صغيرة. ونوع السن هنا لو احنا خدنا بالنا هنا طبعا سن داخلي، في نوع اللي هو البي اس بي وفي نوع اللي هو ان بي تي. يمكن النوع اللي معانا دوت هو النوع البي اس بي، وحتى ليه علامه هنا مكتوب فيها نوعيه السن الموجود. في نوع طبعا منه بي ان بي تي، وفي طبعا محابس شغاله على سن خارجي، وفي محابس سن داخلي زي اللي معانا. بالاضافه طبعا لو احنا جينا المحبس ممكن نوصفه ان هو يشتغل على طول، يجي محبس بسولنويد الدي سي.
معلومة لازم نعرفها برضه عن المحابس الدي في، ان هي يعني ريكومنديشن او توصية من ريمبرد، ان هو لو جينا نشتغل بالمحابس ديت في سرعة مية وصلت ل 2.3 متر في السكند، بيبقى يفضل ان احنا نعمل حسابنا ان الهامرنج هيبقى واضح جدا في المحابس ديت، فيفضل ان احنا ما نتعداش في سرعة المية في تصميمنا للنوعية المحابس ديت عن حوالي 2.3 متر في الثانية. برضه المحابس ديت ما نقدرش نركب عليها بي ار اس، وفي نفس الوقت ما ينفعش توصلها بنظام الديكودر. بكده احنا اتكلمنا بشكل عام عن المحابس الدي في، ورب ان شاء الله يكون الفيديو مفيد لكم. شكرا.